السلام عليكم خاوتي، تبعوا معايا لا فيديو هذه وشوفوا الطريقه تاع السعال كيفاش دايره. شوفوا كيفاش السعال سعله مرسعله سعله مرسعله، ومن بعد يكون كاين اختناق وشهقه، وسمعوا صوت لي فلافر يتشبه للصياح الديك. هذا هو السعال الديكي ولا الكوكلوش. ما كاش فينا اللي ما يعرفهاش، في كاع سمعنا بالفاكسا وبالتطعيم تاع الكوكلوش. ما كاش فينا اللي ما عندوش بيبي وما يديش يديروا فاكسا ويقولوا له بلي حنديروا له التطعيم تاع الكوكلوش ولا تاع السعال الديكي. دونك السعال الديكي هو عباره عن التهاب بكتيري، سيت اون انفلاماسيون بكتيريان اللي السبب تاعها حتكون بكتيريا واسمها بورديتيلا بيرتوسيس. هذه البكتيريا حتدخل المجاري التنفسيه تاعنا ودير لنا التهابات في المجاري التنفسيه تاعنا. الحاله المرضيه هذه بزاف خطيره، سيرتو كي تقيس الناس اللي عندهم ضعف في المناعه تاعهم ولا لي بيبي ولا دراري صغار. المرض هذا حيكون على 3 مراحل. في المرحله الاولى واش حيكون عندي؟ حيكون عندي حمى، وحيكون عندي ثاني ليغلاغ في نيفيس، ما حيكون عندي احتقان في الانف وديغلاغ، ومن بعد ديغلاغ هذوك يبداو يحبطوا. هاد لا بيريود تاع الحمى والليغلاغ هذوما والاحتقان تاع الانف تلحق حتى ل 10 ايام. من بعد تبدا المرحله الثانيه. في المرحله الثانيه هنا اللي حيبدا عندي السعال الديكي هذايا اللي هو عباره عن سعال متقطع، سعله مرسعله سعله مرسعله، ومن بعد تخلص باختناق بشهقه. الطفل هذاك ولا بيبي اللي ما يقدرش يريسبيري ويدير هذاك الصوت اللي عنده شغل يتشبه للصياح تاع الديك. المرحله الثالثه، هذه المرحله تاع السعال تقدر تلحق حتى اسبوع 7 ايام، ومن بعد موراها تلحق المرحله الثالثه اللي حيحبس فيها هذا السعال المتقطع وهذا الصياح ويبدا الاستشفاء. المرحله تاع العلاج ماهيش بزاف خطيره، على خاطر حنعتمدوا فيها على مضادات حيويه. بيان سور سي لو ميدسان هو اللي ديسيدي هاد المضادات الحيويه وشنو هما الدوزاج تاعهم والتوقيت تاع الاستعمال تاعهم وحتى المده اللي يستعملوهم فيها. ملاحظه برك باللي هاد السعال الديكي يقدروا يكونوا عنده مضاعفات بزاف خطيره، سي بور سا نخافوا عليه وكاين التطعيم تاعو. بار اكزومبل انقطاع في النفس لدرجه انه هذاك البيبي يولي فمو بزاف ازرق، وجهه بزاف ازرق وما يقدرش يبقى يريسبيري. التهابات كبيره بزاف في الرئتين تاعنا، نلحقوا حتى المشاكل في الدماغ وضعف ووهن في كاع الجسم تاعنا، سيرتو اللي عندهم مناعه بزاف هابطه. والحمد لله دوك هاتيك راهو كاين التطعيم ضد هاد البكتيريا ولا ضد السعال الديكي يكون في العمر تاع شهرين، في العمر تاع 4 شهور، 6 شهور و18 شهر، يعني عام ونص. ونزيدوا نعاودوا تطعيم واحد اخر لوليدنا قبل ما يدخل يقرا في البريمير، يعني في عمر 4 سنين ولا 4 سنين ونص. وبالتوفيق ان شاء الله.